السلام عليكم. نتوما اللي راكم تحلوا عليا ال live وتقولوا ماشي راجل، طالياني ماشي راجل، وتلمسه ما بقاش فيها الرجال، وبودغه ما فيهاش الرجال. حسبي الله ونعم الوكيل. سما لو كان مشيت نشهد شهادة الزور ونخرج وندير تشهير ونهضر في الناس نولي راجل. كي ما رضيتش بالظلم وما بغيتش نشهد شهادة الزور رديتوني ماشي راجل. انا راجل وسيد الرجال، 27 عام، باني جامع، باني سكاني، شاري سكاني، داير des opérations، مزوج يتامى، درت اللي ما يقدوش يديروه جمعيات درتها انا. 27 عام، 7 سنين وانا في les réseaux sociaux نحارب، وقفت مع كاع القلاليل وكاع المساكين بفضل الله. هذا الحمد لله يا ربي اقبال ومحبه من عند الله. ربي عطاني هذا الاقبال ونسوى عند الرجال، 58 ولايه، خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن. ناس كاع تبغيني وكاع تقادرني، باش ديروها في حسابكم. وين ما نروح كلمتي فايته، الحاجة اللي ندخلها تفريها، تيسير من عند الله سبحانه. والفيديو اللي شفته تاع نحل روحي في قهوة دايلو، انا الشيباني تاعي ما حلش روحه في قهوة دايلو. كان triomphe في تلمسان، كان hors ولايه، في وهران وفي معسكر وفي مستغانم وفي بلعباس بني صاف.